كثير من الأسئلة تسألني عن إيقاد الشعل التي يقوم فيها هؤلاء داخل سواء المسجد الأقصى أو المسجد الإبراهيمي. يعني سمعنا أنه رئيس الدولة اليهودية قام بالدخول إلى المسجد الإبراهيمي وإيقاد الشمعة الأولى من الشمعدان اللي موجود عندهم اللي بيسموه الحانوكا، أو بإحدى الكلمات من هذه الكلمة، يعني شمعدان الأنوار، وهو يتكون من 8 شمعات تضاء كل يوم، يقوم بإضاء شعلة. وهناك شمعة مركزية يعني مجموعهم مع بعضهم 9، ولكن هم بيعدوا 8 خلال الأيام ال8 اللي بيقضوها في هذا العيد. فجاءت كثير من الأسئلة، يعني ما أهمية هذا العيد، ولما هؤلاء يعني مركزين في هذا العيد على فين؟ المسجد الإبراهيمي والمسجد الأقصى.